L'équipe استرال وصلت ل chantier الزهروني بال produit استرال اللي طلبهم l'architecte بلال. باش نتحصلوا على حيط أرطب ونظيف لازمنا نعملوا ال mastic. على هذاك استرال جبتلنا توفي cachou rouge، mastic نستعملوه لداخل، يشارج مليح، خدمته سهلة و économique. خدمنا بيه حيوط الدار في الصالة والبيوت. ترجع équipe رضوان استرال بالتوفي cachou bleu، mastic تخدم على التوفي cachou rouge، يشارجي مليح، قوي، ما يخبش الحيط ويغطي مليح. خدمنا به في الصالة وفي البيوت. باش نربحوا الوقت استعملنا توفي extérieur، هو enduit de rebouchage، يغطي مليح وسهل في الاستعمال. خدمنا حيوط الدار اللي لازمهم يشيحوا في ساعة ونحبوا نشارجوهم مليح. الجريكس revêtement extérieur plastifié يغطي العيوب الموجودة في الحيط، يعطينا effet décoratif موجود في الأبيض وفي أكثر من 5000 لون على machine à teinter. رضوان الله يعينك. الله يسلمك. طيب بديت في الجريكس؟ Bien sûr تو مش نبداو الموريكس ولا ساعة؟ بالطبيعة يا أخي نجموا نخدموا الجريكس من غير couche à pression. لحظة نشوف. C'est bon تفيكس ça y est super transparent هو ما يظهرش. بول لاباس؟ Ça va خويا؟ مريقل؟ لاباس؟ Ça va راك باهي؟ شفهم؟ اه نشوفوا حبيت نشوف رضوان خدم لي بريموريكس ولا لا. C'est bon طلع خدم لي بريموريكس مروان. فهمتك. OK خويا هاو الجريكس وصلك؟ في ال blanc كما حبيت انت. Donc الحاجة spéciale في الجريكس نتاعنا انه موجود en blanc، الوحيد في تونس موجود blanc. Donc وزاد يخدم ب machine à teinter، موجود في الالوان الكل نتاع. نخدم على روحي تو. تفضل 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 خذ راحتك خذ راحتك خذ راحتك. سامحني سي رضوان الخلق. Donc كما قلت لك يخدم base machine à teinter، موجود في الالوان الكل نتاع استرال. الحاجة اللي فيه spéciale اخرى انه produit plastifié، واضح، يغطينا ال micro-fissures كما اللي موجودة لهنا، حتى كي تصير dilatation تاع les fissures يتحل معاها هو، و même temps ما يخليش الماء تدخل لداخل، حتى كي تصب المطر ما يتعداش الماء، فهمتني؟ Impeccable. Donc والمتر ياكلك في 3 كيلو 3 كيلو ونص. 3 كيلو 3 كيلو ونص. يعطيك الصحة، déjà تشوف في ال perte ما فماش برشا perte، معناها ما يطيحش. كله اللي موجود في السطل يتحط في الحيط من بعد. مالا محمد انت جيت حاجتي بك في حكاية لداخل تعمل مزية توريها لي. OK يا خويا الله يبارك، يعني شي ربي يعينك يا سي رضوان. ربي يعينك رضوان. سامحنا على الخلق خويا. بالاكواسترال mat لونه rose والاكواسترال mat لونه ابيض، اختار بليل انه يدهن بيت نوم مريم. وبنفس ال produit اكواسترال mat لونه ابيض و gris خدمة بيت مهيب.